Bonjour les enfants, j'espère que vous allez bien. Donc, مرحبا بكم في فيديو جديد. غادي نشوفوا فيه exercice écrit اللي كاينين في la page 144. Donc, exercice 1, je complète يعني أكمل les mots avec des syllabes différentes pour avoir deux mots. يعني غادي نكملهم بدي syllabes مختلفين باش باش نكون دي مو. دونك جور، شنو خاصني نزيد عليها باش تعطيني جورنال، وشنو خاصني نزيد عليها باش تعطيني جورني. اوكي، دونك لا بروميير شنو غادي نزيدو عليها، غير خصنا نزيدو عليها دونك جور بلاتي باردون فوالا. دونك جور شنو خاصني نزيد عليها باش تولي جورنال، دونك خصني نزيد ان ا ال نال. دونك غادي نكتب هنا باردون ان ا ال. دونك جور زايد ان ا ال هي جورنال. اللي من وراها جور شنو خاصني نزيد لها، نزيد لها ان او اكسون او باش تولي جورني. جورني جورني متفقين. هادي بلان متفقين. دونك خاصني نزيد لها او ار باش تولي بلانتي، اذا هنا نكتب او ار. اما الاخرى خاصني نزيد لها او زد، دونك او زد بلانتي. بلانتي هو لو فيرب ديال غرس. من كتكون او زد يعني كنهضر معاكم انتم فو بلانتي. ناج كيعوم، لو فيرب لانفينيتيف ديالو كتكون ناجي، اذا شنو خاصني نزيد هنا اغ. ناجي يعوم، يسبح ماشي يعوم. ناجور خاصني نزيد او باردون او ار. ناجور اللي هو سباح. متفقين. بور غنزيد لها باش تولي بورتور هي خاصني نزيد لها او او ار بورتور. اما هنا خاصني نزيد لها ابل بورتابل، وكاملين عارفين شنو هو لو بورتابل، هو التليفون. فوالا متفقين. Donc l'exercice 2, dans cette grille, de la grille, je retrouve أجد les mots suivants. الكلمات التالية: source منبع، journée يوم نهار، pluie شتاء، potable قابل للاستعمال قابل للشرب، soif عطشان، puis بئر أو ماء. دونك هادو خاصني نقلب عليهم هنا ونلونهم. دونك جو برون اون اوتر كولور. فوالا. دونك اس نقلب على اس فين جات. دونك كاينه اس هنا، الا مشيت هنا ما غاديش نلقاها، وإلا هبطت هنا ها هي لقيتها. اذا غنلون سورس. متفقين. بغيت جورني فيها الجي نقلب على الجي هنا، ها الجي هنا لا، ولكن لا هبطت هنا انا لقيتها. اي لونها دونك جو لي كولوري. بلوي شتا، دونك كتبدا بي، نقلب على بي ها هي. الا جيت هنا ما لقاش، هنا ما لقاش، اذا نقلب على بي وحده اخرى. دونك ها هي بي ونهبط، ها هي بلوي بلاتي بلوي. وفي نفس الوقت غادي ندور عليهم باش يبان. دونك وحده جوج ثلاثة. تبعها بوتابل. بوتابل هي مستعمل قابل للاستعمال، دونك هاي بي، اذا هي هادي. متفقين. لو بوتابل هو الماء قابل للشرب. تبعها سواف عطشان، دونك نقلب على اس فين هي. دونك كاينه ها هي سواف، اذا لا نقلب على اس اخرى ها هي سواف ما كايناش.
دونك فين هي؟ دونك هنا سواف خاص ضروري هادي تولي اف. الا ولات هادي اف ديك ساعات نقدروا نلونو ونقولوا سواف باردون فوالا. دونك من بعد نقدروا نلونو نفس اللون سي با غاف. دونك نقولوا هذه سواف. حاجه اخرى هي هاد بوي هنا خاصنا ضروري هذه تكون هي او. شنو بقات لينا؟ بقات لينا بوي. متفقين؟ دونك فين هي بوي؟ ها هي بي. دونك ها هي بوي هي هذه هو ناقص اس مشى. دونك بوي اي او. فين هي او؟ هي هذه او ا او. دونك غادي نلونها une autre couleur. متفقين؟ Donc maintenant غادي ندوز l'exercice 3. Exercice 3. J'écris 2 ou 3 phrases pour ce dessin. غنكتب جوج ولا 3 الجمل من اجل هاد الصورة. فهاد الصورة شنو كيبان لنا؟ هاد الدري شنو كيدير؟ il se brosse les dents. يعني كي يفرشي الاسنان ديالو. غير هو كيفرشي الاسنان ديالو شنو دار؟ عمر الكاس ديال الماء. مزيان. ولكن في نفس الوقت راه خلى الروبيني دايز. يعني خلى الماء شنو كيدير؟ الماء كيضيع. متفقين؟ وهذه عبارة عن عادة خايبة اللي كتضيع بزاف د الماء. دونك كاينه il faut يجب il ne faut pas لا يجب l'eau du robinet الماء ديال الصنبور laisser couler تخليه كيسيل gaspiller يضيع se brosser les dents يفرشي الاسنان ديالو. دونك حنا عارفين بلي خاصنا نفرشيو الاسنان ديالنا. اذا il faut هي يجب. اذا يجب il faut se brosser les dents. خاصنا نحكو سناننا. point. ولكن il ne faut pas laisser couler l'eau du robinet. متفقين؟ ما خاصناش نخليو الماء ديال الروبيني يضيع. دونك il faut se brosser les dents. نقدر نزيد هنا sans بدون تضييع الماء sans gaspiller non pardon لا غنحيدوها غادي نخليوها كيف ما هي. الجملة الثانية il ne faut pas laisser couler l'eau du robinet. ما خاصناش نخليو الماء ديال الروبيني كيدوز. دونك il ne faut pas لا يجب il ne faut pas laisser couler l'eau الماء du robinet. ونقدروا نزيدوا دابا جمله ثالثه بلي ما خاصناش نبدلوا الماء. دونك il ne faut pas لا يجب تبذير وتضييع الماء. il ne faut pas gaspiller l'eau الماء. متفقين؟ دونك نعاود نقراهم il faut se brosser les dents. خاص نحكو سناننا. ولكن il ne faut pas laisser couler l'eau du robinet. ما خاصناش نخليو الماء د الروبيني دايز. il ne faut pas gaspiller l'eau. ما خاصناش نبدرو الماء. متفقين؟
دونك فوالا اون تيرميني لا فيديو ديال اليوم. نتمنى تكون عجباتكم ونشوفكم فيديوهات جداد ان شاء الله. تهلاو فراسكم بزاف. السلام عليكم.